السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم، احوالكم؟ نتمنى يا ربي يلقاكم هاد la vidéo على خير وبخير وما خصكم حتى شي خير. كي درتو؟ هانيين؟ غبرت عليكم. كي درتو مع هاد الجو وهاد البرد؟ الحمد لله على كل حال، الله يرحمنا بشتي وتنقص غير شوية هاد البرد هذا. المهم النهار فيديو جديد، vlog جديد. المهم هاد الروتين اللي بديت معاكم مور الغدا، شبعت نعاس يا لالا. ايوا كيف ما تغديت وخليت الماعن في الكوزينة، نقول صافي جمع وطوي، الماعن يبقاو ما عندهم، راه غادي تسالي منهم وغادي ترجعي ليهم، ما عندكيش اللي غيغسلهم ليك. غتنعسي وتفيقي وتلقاي الماعن باقي في الكوزينة. المهم جيت جمعت هاد الصالون، هو اول حاجة جمعته. بديت كنمسح هكا الطويبله، قديت هكا الطليمطات، نفض داك الكويطات. المهم حيت واخا ما كناكلوش بزاف، انا قليل اللي كناكلو هكا في الصالون، غالبا كنتغداو في الكوزينة. الصالون الا كنا متبعين شي فيلم اللي كنجيو نجلسو ناكلو ونتفرجو، اما غالبا في الكوزينة اللي كان كنتغداو فين كنفطرو فين كنتعشاو في الكوزينة، باش كتبقى الروينه في الكوزينة من الاحسن. اما الا كليتي هكا في الصاله خصك كل مرة تشطبي، كل مرة تنفضي، راكي عارفه الفراتات ديال الخبز ديال هذا. المهم ضربت هنايا شطيبه خفيفة، مسحت دوك السدادر بحال هكا من الغبرة، مسحت ديك الطويبله، مسحت هاد الحويط هذا ديال الرخامه صافي، وضربت هكا شطيبه هكا غير اصلا زربيه نقية. المهم غير ملي كتنفضي وداكشي ضروري كتحيدي داك شوية ديال الغبرة صافي. وجيت هنايا ثاني شطبت هاد ال couloir هكا، الحويجات اللي كيكونوا هكا مشتين تنقول الاسراء هكا رديهم بلاصتهم صافي. جمعت كلشي، ضربت واحد الشفيفه خفيفة وخليت الكوزينة هي الاخرى، لحقاش الكوزينة ملي كتدخلي ليها ما غتخرجيش، والله العظيم. قولوا لي البنات واش نتوما بحالي ولا لا؟ سبحان الله العظيم، هادشي الكوزينة هو ما كتساليش. عاد جمعت هنايا دوك المعنات ديال الغدا صافي، مسحت هكا الكراسة، مسحت هكا الطويبله. شكون البنات اللي كيحمق على الماء ديال القربة ديال الطين؟ كنموت على داك الغرة في الطين وديك القريبة ديال الطين ويكون فيها القطران. عرفتي ملي كنشرب داك الماء ناري، عرفتي كنحس بواحد الراحة النفسية، surtout ملي كنشم داك ريحه القطران في داك الكاس. ايوا صافي اختي، هنا جيت غسلت الماعنات ديال الغدا، غسلت دوك القريعات، حكيت لابابو مزيان، صافي مسحت هكا ال potager، كل حاجة رديتها بلاصتها باش كتبقى الروينه. ملي كتبغي ديري الحاجة باش الروينه اللي كتكون في الكوزينة ولا هذه كتكوني صافي طرفتيها، باش حتى الا بغيتي تقضي شي حاجة في الكوزينة كتلقاي راسك، كتلقاي l'espace فين تشقاي وفين تقادي وفين تعاودي طيبي، وراكم عارفين الكوزينة هي الشغل صافي. المهم غسلت دوك الماعنات كما قلت لكم ديال الغدا صافي. هادشي اللي كاين، الروتين اللي ديريه اختي اليوم ديريه غدا وديريه بعدو، هذه هي الحياة. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم، احوالكم؟ نتمنى يا ربي لقاكم هاد la vidéo. المهم كيما بديت معكم داك الروتين ديال العشية حتى مور الغدا، عاد اختي جمعت هكا الدار دغيا خافه زربان ووصلت داك الماعنات وصافي. المهم قلت غادي بغيت نشارك معكم البنات، خديت هاد المقله هادي، هاد الماركة ديال ايليت. في الحقيقة عاد نجربها نشوف هاد الماركة هادي واش زوينة، هاد ايليت هادي واش زوينة. المهم راكم عارفين هادو المقالي هادو اللي كاينين، انا كانت عندي وحده وضاعت لي. المهم ماشي ضاعت لي، ما صدقاتليش، ولكن ماركة اخرى قلت غنجرب هاد الماركة هادي. المهم فيها هادو ديال 7، كاينه ديال 3، كاينه كل واحد شنو بغا. المهم انا هذا قلت نجرب فيهم، قلت غادي نصاوب دابا البغرير. كديري فيها البغرير، كديري فيها بانكيك، كديري فيها les crêpes. المهم كيجيو هكا صغيورين وزوينين الصراحة. المهم انا كيعجبني عندك البغرير الملوي، les crêpes، ال pancakes، كيعجبوني صغارين باش انا المهم كتاخدي صغيرة بعدا بنادم كيكملها. ملي كديري شي حاجة كبيرة بحال بغرير كبير مثلا ولا ملوي هكا كبير، كيبقى بنادم يقطع وتبقى شاد لك هذاك الطريف، ما كتعرفي واش غادي تجمعيه ولا تلوحي. يعني اللهم انسان يدير حاجة متوسطه هكا صغيرة يعني يقدر عليها ياكلها، وتا لا بغى يزيد راه غيقدر يكمل داك ال morceau الاخر. المهم انا غادي عاد غنحلها وقلت غنجرب فيها البغرير هو الاول، وثقيقله. المهم انا السيدة اللي خديتها من عندها شكراتها لي وشكرات لي هاد la marque، قالت لي راه زوينة. المهم خديتها ديال 7، عندها ديال 7 وعندها ديال 3، ديال 3. المهم خديتها ب 120 درهم، 2400. المهم زوينه، قلت غادي نجربها ونجرب فيها البغرير هو الاول. المهم هانتوما معنا، وديك الساعة نتوما انا غنقول لكم واش صدقات ولا ما صدقاتش. ما تاخذوش هاد la marque هادي. المهم الا صدقات ليا غير خذوها وزعموا عليها. المهم راه الطابع ديالها هو كاين حتى هو هنايا. المهم المقله اللي كتعرفي ديال الطيفان ديال اي حاجة كتكون ثقيلة هي اللي كتكون زوينه، هادشي اللي انا كنعرف. المهم هذه ثقيقله. المهم غادي نشارك معكم البغرير. هكا بنتي حطيها ليا. المهم وريتها لكم، كنت غنشارك معكم البغرير اللي كيفاش كندير. المهم راكم عارفين البغرير كاين اللي كتصدق له وكاين اللي لا، ولكن هاد الطريقة الصراحة بيني وبينكم صراحة كنديرها كتصدق لي، مولفه تنديروها هكا في دارنا، وبقيت غادا على هاد الطريقة كيف ما كدير ميمتي. المهم صافي قلت هنايا عندي المقادير اللي كندير، عندي كندير جوج كيسات ديال السميده. المهم البغرير الا ما كانش كيصدق لكم راه كتلقاو اما المشكلة كتكون السميده ما زويناش، كتلقى لك داك الخياط، حيت الا تلقات لك البغرير تلقى لك فيهم الخيوط ما تيبقاش بغرير غير mais ديك العجينة. السميده الا كانت زوينه، المهم انا هاد السميده هادي ما عرف وعاد خديتها من عند واحد السيدة هنايا حدايا، ما نعرف واش عندها زوينة ولا ما عندهاش زوينه، الله اعلم. المهم كنخدم واحد الطاحونه كتصدق ليا فيها البغرير. دابا انا خديتو غير من الحانوت، هاد السميده من الحانوت ما عرفتش. المهم انا غنجرب البغرير معكم، صدق لي ما صدقليش. المهم هانتوما معايا. المهم جوج كيسان ديال السميده رقيقه اللي كندير، وكاس ديال الطحين ال force، وواحد sachet ديال الخماره، وكندير معلقه ديال هاد الخميره فوريه. انا الخميره البنات بغيت نقول لكم ما تبقاوش تاخذوا ال paquet الكبيره، لحقاش ملي كتاخدي ال paquet الكبيرة كتبدا كتحليها كتبرد لك اختي الخميره. انا بعدا كناخذ هاد ال paquet فيها les sachets هادو كنستعملهم وصافي، وكتساليها او كترميها. المهم ديك ال paquet الكبيرة كنت كناخذ ديال الفورية كيدخل ليها البرودة وهذه ما بقيتش كناخذها صافي. ومعلقة ديال السنيده صافي. هذا هو الطريقة اللي كندير. الطرابه، خلي الطرابه. المهم جالسة قلت غادي نصاوب لكم هنايا صافي. هو الماء دافي، حتى هو الماء دافي هنايا عندي صافي. غادي نبدا اول حاجه غادي نبدا هنايا بالسميده هي الاولى، وعطيني الملحة، بيصه الملحة هنايا، جوج كيسان السميده وكاس ديال الطحين force الرطب وقبيصه د الملحة. كديري غير قبيصه صغيرة ديال المليحه هكا بنتي، سديها بالغلاط صافي. وهذه ومعلقة ديال سنيده، معلقه سنيده ومعلقة ديال الخميره فورية. وخماره sachet وحده. صافي نخلطهم هكا بالطراب. الله ما تحشمنيش هاد المقيله هادي الجديدة كنديرها انا في المقله ديال الطيفان ديك الكبيرة كيصدق لي، ونشوفوا هادي واش صدق. صافي غادي نبدا كاس غير هو البنات الماء، ما تحاولوش تزعموا بالماء ديروا هكا كثير في الاول، غديري بالكاس بسم الله. انت كتخلطي باش ما تعجنش ليك. غتزيدي ثاني كاس ثاني حيت لحقاش كيشرب الماء، غتزيدي كاس ثاني، ثلاثة، كاس الثالث صافي. حيت البغير خصو يجي جاري اختي، عينك ميزانك في الماء. واخا نقول لكم انا مثلا ثلاثة د الكيسان، شوفي انت على حسب، كاينه السميده اللي كتشرب، كاين الطحين اللي كيشرب، عينك ميزانك. المهم تجي خاطره هذا العجينة وما تجيش ثاني ثقيلة. شوف انا نوريكم تجي بحال هكا هانتوما. هانتوما هكا، ومازال خاصني واحد اونص ديال نص كاس نزيد. غنزيد واحد نص كاس. نص كاس هانتوما غنقسم منه شوية باش يجي نص، حيت فات النص ها. صافي دابا غادي نبدا نديرو نطحنو في Moulinex، حيد بنيتي هادو، نعطيها لك من قدامي. انت اللي خديتها، حيديها وتعاوني بنيتي. هاكي كرضه، صافي هاكا. المهم انا كنخلي اللون طبيعي. راه شوفوا هذوك اللي برا اللي كيطيبوا البغير، على ما عرفت الله اعلم، واحد السيدة شري قالت لي عاوني الله، راه كتشوفوا داك الصفوريه اللي كيصفر كيديروا فيه غير الزعفران، كيديروا فيه غير الزعفران. خلي البغرير طبيعي من الزعفران، ديري في البغرير ما هو بغرير. البغرير انتما لاحظوا البغرير ديال الزنقة ماشي هو ديال الدار. علاش كيديروا داك اللون؟ باش يعطي الانتباه. حيدي عسل، صافي. كنخلط، نزيد هنايا. حيدي بنتي داك الكيسان. هاك حبيبه. شي مشكل؟ صافي، محدي كنطحن كنشوف، شوفوا كيفاش تقالت لي شي شوية من الطحينه. صافي، وغنخبيها في هاد هنايا وغنخليها تخمر، خليها واحد شويه، واحد 5 دقائق، عاد نبدا نطيب. نغطيها بالحق حيت دابا مع البرد خصني نغطيها مزيان. نغطيها البنات. المهم هو كيما خمر ليا، المهم عريسو دابا. المهم راه كيف ما دار ليا غير واحد هكا كيما نقولوا واحد العوينات غير هكا. المهم خليتها واحد 5 دقائق. هنا المقله درتها هنايا تسخن، صافي غنبداو على بركة الله، بسم الله. نبدا نحط. المهم انا غنجرب هاد الاولى، بسم الله. الثانية هو ما شاء الله وغادي كيتقب، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شي وحده كتشكر راسها. المهم راه ملي بغيت البنات نقول لكم واحد القضية، ملي تبغيو تحطوا البغرير حاولوا خلطوه هكا بالمغرفه وسميتو، ماشي غير باش ديك الخميره تهبط لتحت. نديرو هكا الاخرى الرابعة. هذه اسراء ديك كنهز بها كنقلب بها. وها الخامسة ديك كنقلب بها الرغايف. وصافي نبقى غادا على هاد الطريقة. هذه السابعة هذيك. المهم نحاول نقص البوطه حيت المقله بدات تسخن لي. صافي هانتوما معايا. شفتوا؟ والله انا ما غنقطعش، نخليه حتى يساليو سميتو حتى يطيبو. حيده بنتي هذيك. سرحي حيدي هذيك صافي باش نطيب نحيدها. المهم طابت لي هادي، ها هي غنحطها هنا. صافي حيدتها، غادي نبدا غنمسح باش ديك، باش الا كان شي فريتيته هكا طاحت ما تحرقش ليا وما المهم يبقاو نقيين. المهم دابا غادي نحط الحطه الثانية. هكا اسراء راه كتحمق على البغرير، ياك اسراء؟ مزيان. هما ديجا صغيورين زوينين. عرفتي عجبوها، قالت لي ماما صغيورين زوينين، بصح راه حاجة صغيرة كتجي زوينة حلوة. ماشي باش كنقول لكم حاجة صغيرة كتكال وكتعطي حتى في المنظر، كتعطي منظر زوين احسن من دوك ديروا دوك الروايد. يلا نبقاو على الطريقة. ها انتم شفتوا كي ما شاء الله كي كيتقب. حيت البغرير هو اللي تقب، انا ما تقب ما هو بغرير، ما هو بغرير. صافي نبقى غادا معكم دقه دقه. نتمشى يعني غير خذوا هاد المقله. المهم راه الحاجة اللي كتبان من الاول. غير خذوا هاد la marque، ماشي المقله، خذوا هاد la marque اللي قلت لكم، حيت انا هاد السيدة اللي شكراتها لي كناخذ من عندها، والله الا شكراتها لي قالت لي راه على حسابي ضمانتي. شوفوا كاع ما كتلصق من والو. يلا غنحط التليفون ونحيدهم دابا. عليكم كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير اموركم؟ المهم فيديو جديد او vlog جديد كما خليتكم البارح مع دوك البغريرات، ما نعاود لكمش كي جاو غزالين. المهم هذا راه نهار اخر، نهار ثاني، جاو فني، جاو زوينين رطيطبين والله الا حتي. هذيك انا جو بنيني. الصراحة كنت كنطيب وكتاكل. المهم راه déjà انا مشاركة معكم هكا البغرير. المهم جربت معكم غير ديك المقله وداك الشيء، داك la marque واش زوينة ولا لا. المهم راه زوينة. المهم البنات، اليوم معروضين، عرض علينا با الله يخليه ليا. المهم معروضين غاديين فين؟ غاديين اسراء، غاديين للكزاره. المهم عارض علينا، راكم عارفين اليوم الحد كيبغي بنادم يخرج ولا يتغدى في شي بلاصة. المهم ماشي كل حد، المهم نهار اللي الانسان تيبغي ما عنده ما يدار كيبغي يخرج يتغدى. المهم كنتسناو الراجل يجي عاد غادي نمشيو غنتلاقاو معاهم في الكزاره، با وماما بطبيعة الحال، وغنمشيو من هكا نتغداو. المهم نتجمعوا صافي. لقيتوني يلاه. المهم لبست غير هاد الجليليبه، الصراحة هادي اللي لبست باركه، كنت لبست غير هاد الجلابه ومعاها هاد les bottes. اختي راه البرد، اختي البرد البرد. ايوا صافي هادشي اللي كاين. واسراء، اسراء لبست ال manteau وشوف دارت les gants، وقلت لها ما ديريش اللي قات، ودارت الكاشكون. وعرفتي راه الشمس برا، الشمس زوينة كاينه برا، هاد الكاشكون كديروك لاصقه فيه على وداش في هاد الكليب كتبقى تخلع بيه هذاك الوليدات. وقلت لها بنيتي راه كاين الصهد، والله الا كاين الصهد. انا دايرة غير هكا. لا انا قلت الصهد كتمرضي انت دغيا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم هانتوما نخرجوكم، نتوما كتخرجوا راه ماشي ما كتخرجوا، تخرجوا معنا وصافي. نكمل لكم هاد la vidéo، وكنبغيكم بزاف والهلا يخطيكم عليا، وشكرا بزاف. المهم هانتوما معنا. راكم جيتو فيها صافي. انا اسراء. المهم راه نعت لكم الطريق، ملي كتهبطوا من ال chantier ديال الجزاره كتلقاو دوك الطوابل الاولانيين على ال chantier، لا تزيدي للقدام نيشان، غتزيدي نيشان حتى الاخر تبان لكم واحد ال terrain وواحد قول له نوفا برو. نوفا برو. نوفا برو، ها هو قال لنا السيد نوفا برو. انا كاع ما رديت البال كاع سميتها. المهم زوينة. المهم كتهبطوا من ال chantier كتجيو نيشان، كيبان لكم دوك الجزاره الاولين، تيبان لكم داك السوق حتى الاخر. ها انتم العمارات، ها شي العمارات اللي كيتبناو جداد، هما فين كاينين الكراسة هنا، ولكن الا بغيتو تجلسوا لداخل تجلسوا. المهم زوينة والهدوء كاينه هاد الكنيسة. ايوا صافي. المهم نقاقيه زوينة القهوة، احسن من داك البر كاينه في داك البداية بحال القهوة. في البداية ديال لا هما شوية محسوبة عليهم هنا، احسن من دوك البداية ديال ال chantier كيكونوا تما كاينه ودوك الدخاخن وما كيعطيوكش حتى وقت. يعني مثلا لا كومونديتي جبتي هكا الكفتة وداك الشيء كيشويوها ليك، اتاي الا درتي عليه ال commande، انا كنقول لكم على هذوك اللي على ال chantier اللي وقع لينا معاهم مشكل، اتاي ما حطوش لينا الكفتة بردات الكبده بردات. المهم اتاي ما جابوه حتى الاخر، قال لك لا حيت هذاك البرد اللي غنجيبو لكم مشى مع الناس اخرين وسمحوا لنا وداك الشيء، وما عجبنيش الحال ما نكذبش عليكم. صافي من تما جيت هاد القهوة دابا هادي الثالثة من مرة باش جيت لها، زوينة ما كتكونش عامرة شوية، راهما الدراري اللي كيشويو راهما لهيها. المهم حيت كيدوزو الناس اللي كيشويو وانت جالسة في القهوة وصافي تكوموندي اللي بغيتي وهما حداك. كتريزيرفي اللي بغيتي هكا هنايا لداخل، اتاي ولا مناضه ولا اللي بغيتي هنايا لداخل. تجلسي على برا تجلسي، بغيتي تجلسي لداخل، ديك المرة جلسنا لداخل مع الجو زوين، بغيتي تجلسي لداخل تجلسي، بغيتي تجلسي على برا تجلسي، وحداك اللي بغيتي الماء ولا اتاي ولا شي كاس بغيتيه مثلا خاوي ولا هذا قابل لك تما. عرفتي راه جوطيه نيشان تما، عرفتي عامر عندهم هذا، ولكن ما كيعطيوكش وقت، يعني داكشي بالنوامر وداكشي. ماني على حالتي، انا كتعجبني قهوة نجي ليها يعطيونا اختي وقت، ماشي انا ندير النوامر جالسة فين. النوامر تيعطيوك النمرة باش تشد النوبة على الشوا، باش تشد النوبة على البراد. صافي من تما ولينا كنجي، كيجيبنا با هنايا ولا هكا، كنجي انا وراجلي كنجيو لهاد القهوه. صافي هنا احسن، زوينة بزاف. يعني الا بغيتي شي حاجة كاينين السربايه وكل شيء ونقيقيه، ولا بغيتي الماء ولا بغيتي اللي بغيتي، المهم قرابين ليك، ماشي بحال تما صراحة تزكان. المهم وكاين واحد ال terrain وانا غندور لكم الكاميرا وتشوف. هبطه من هنايا راه ال chantier، نتوما راه كتبان لكم ديك القنطرة اللي تما، غتجيو نيشان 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 نيشان. هنا راه السوق هو هذا اللي كاين فيه الجزاره وداك الشيء، كتجي نيشان كتلقاي هاد اللي كيشويو هنايا. راه قلت لكم العمارات اللي عاد كيتبناو هنايا ديال الجزاره، جزاره غزاله يا البنات، كنت فايته ساكنة فيها. صافي وها القهيوه، يعني ما عندكم فين تلفوا. كي قلت لكم ها ال chantier، كتبقاو غاديين نيشان كتلقاو الدراري هنا اللي كيشويو، والقهوة هي هذه نقيقيه.